عسلامة ومرحبا. أنا مواطنة تونسية كيفي كيفكم. بالطبيعة ما تعرفونيش، الحمد لله يا ربي انكم ما تعرفونيش، خاطر عبد ولا مش معروف هالايامات، وجهه ماهوش ظاهر يعني في الاعلام ولا في الانترنت ولا حتى في الشارع في les événements، ولا يحمد ربي انه ماهوش معروف، خاطر باش يوصل صوته ما ولا يعبر على رايه ما يحسبوش تجمعي والا من جماعة صفر فاصل والا من جماعة اللي هو اللي معروفين توا. انا مواطنه كيفي كيفكم، وتنجموا تعتبروني شاهدة عيان، بما اني كنت موجودة في manifestation تاع 9 افريل. عندي بعض الملاحظات نحب نحكي فيهم، بعض النقاط نحب نحكي فيهم وبعض الملاحظات اللي نحب نقول لكم عليهم، فانتم خذوا اللي يساعدكم وطيشوا الكلام اللي ما يساعدكمش. كلامي ماهوش قرآن منزل bien sûr، لكني شاهدة عيان كنت موجودة في نهار 9 افريل وبرشا حاجات شفتهم قدامي، وثم فرق ما بين انك تكون موجود فتلاحظ وتفهم، وثم فرق انك تكون ماكش موجود في بلاصة معينة وتسمع كلام فهل ترى نصدق ولا ما نصدقش. اول حاجة نحب نحكي فيها، نحب بعض الصفحات les admins تاع صفحات على الفيسبوك، نحب نقولهم يحترموا انفسهم. هذه اول حاجة، خاطر قاعدين يسبوا في العباد اللي هبطت في المظاهرة نتاع 9 افريل indirectement. Par exemple لهنا عندي صفحة اخبار سخونة على طاير نيوز، مهبط في ال admin هذايا مهبط الفيديو نتاع الفي top 10 الاقوى ضرب، يعني ضربات نتاع البوليس للمواطنين، top 10 هيك. ومن فوق شنو كاتب سي السيد هذايا؟ كاتب يا محلاه فيهم الجردان التجمعيين. كي هو السيد هذايا يقول ايه محلاها فيهم، لا ومن déjà voilà هذا الشخص اكبر شماتي في الدنيا، الله صلي على النبي. كي هو يقول محلاها فيهم الجردان هذوما، واحدة كيفي انا كي حضرت كيما غادي كيما واحدة كيما انا حضرت 9 ابريل وكنت موجودة غاديكا، عليه انا جردة اساتذتي جردان اللي حضروا غاديكا، صحابي اللي مشاو معايا جردان زادا. انت لو كان مشيت غاديكا انت جردة، انت تجمعية، انت فاصلة، انت من جماعة تاع تقنية. بس اول حاجة نحب كما قلت لكم نحب نقول لبعض الصفحات هذوما يحترموا رواحهم ويصونوا كرامتهم، ويكرموا يديهم لحيتهم، ولا كيف يقولوها، يكرموا لحيتهم يديهم ولا ويزيهم سبان العباد ورانا كنا ولاد بلاد وكنا مواطنين وكنا نحبوا بلادنا وكنا نخافوا على بلادنا وكنا نغيروا على بلادنا. بس حاجة أخرى نحب نحكي فيها زادة اللي ثم وأكيد الأكثرية منكم لاحظوا شيء هذايا، ثم بعض الصفحات على الفيسبوك يحبوا يحسسوا العباد اللي هما يعني صفحات محايدة، كالسردية محايدة، يعني هما مع الحق فقط. بما أنه هي السياسة هي شغل من الشاغل هذه الأيام، فالصفحات هذه باش تكون محايدة، يعني لو إنه الحكومة هي الغالطة فاللي زادمين تاع الصفحات هذوما باش يكونوا مع الحكومة، مع الشعب، sorry مع الشعب. وإذا كان الشعب أو مواطن من المواطنين هو المذنب والخاطئ فباش يكونوا مع الحكومة. ولكن ما راعني إنه أغلبية الصفحات هذه عمرها ما جات مع المواطنين وعمرها ما جات في صف الشعب. ينجموا يحسسوكم بطريقة غير مباشرة إنه هما مع العباد هذوما مع المواطنين، ولكن في الحقيقة ما همش مع المواطنين، ديما في جنب في صف الحكومة. مثلا نعطيكم exemple، مثلا صفحة كورة Tunisie، البارح دخلت قعدت نشوف شنو les vidéos اللي هابطينهم les amis تاع الصفحة هذيا. فما فيديو يحكي فيها على البنية هذيك اللي جات من سوسة، l'admin. تو شوف كيف يعمل l'admin. اكيد برشا منكم تفرجوا فيه الفيديو هذايا. حط قدامه الفيديو نتاع الطفلة، قاعد يحلل ويناقش السيد وحده، ونحلف عليه نقصد بتوابع العشرة اللي هو ما خرجش نهارتها من، يعني ما كانش موجود في برا في الشارع في ال manifestation تاع 9 ابريل. بس اولا قال هكي انت بالحق معناها، و مانيش عارفه دي est-ce que بهامه، est-ce que هو يتبهلل ولا بهيم بالرسمي ولا بهلول بالرسمي، ما نعرفش، je sais pas. donc اذا كان هو بهيم باش ما عادش من هكا يحلل ويحكي على العباد ولا يحكي على حاجة ما يعرفهاش، ولا يسكت يسكت يريد. هو الشعب وبرشا عباد ماهمش ناقصين الديما باش تزيد نكملوا عليه محلى ديما وبوتيك. شد الفيديو السيد هذايا وقال بالك انت توا بالرسمي معناها كيفاش c'est bizarre. هي في الفيديو الطفلة راكبه معاهم مع البوليسيه زوز في الكرهبه، كان فرجتوش في الفيديو. قال لها باهي تو كي تحكي بس كيفاش ما فكولكش التليفون؟ هي ما يصور في التليفون، كيفاش ما فكولكش التليفون؟ توا من شيرة السيد يحكي استغفر الله استغفر الله استغفر الله، قالها في الاخر وقت لقاها هي فان في صفحات ملحدة. ومن شيرة هي ماشي اللي ربي معناها يحمي عبد وكل شيء. انا déjà عملتها في commentaire وقلت له راهو حتى كان جاي عبد يهودي، معناها انسان يهودي، ويخطر له وقتها معناها في شده باش يقرا سورة ياسين هكا، فتوا ربي يحصنه معناها. voilà، قال لها كيفاش ما فكولكش التليفون؟ معناها c'est bizarre بالنسبة لي هو اللي الطفلة لاباس منعت والفيديو هبط، عنده هو bizarre، ما نعرفش كيفاش هذه ال logique نتاعو هو. بعد شوش قالها؟ قالها وانتي شنهبطك من سوسة جاية تونس؟ شاورت والديك انت الساعه؟ هذه اقوى لقطه، شاورت والديك انت الساعه؟ قداش قاعد يخمم فيها، مانيش عارفه personnellement قداش قاعد يخمم فيها. ليه كان شاورته هو قبل، خاطر باقي هو المعني بالامر اكثر من والديها. قال قعدت تقرا على روحك فيه. ومن بعد دخل للطفلة، شاف شنو حاطة في ال comme photo de profil، حاطة نتاع الحزب نتاعها، التصويرة نتاع الحزب نتاعها. il paraît كانت elle a voté pour القطب كان صدقني ربي. toute façon c'est pas un problème ça، انا مش مشكلتي لا حزاب ولا سياسة ولا حتى شيء. العبد ماهيش شغلي الشاغل انا السياسه، انه انا مشكلتي واللي مقلقني هي بلادي اللي قاعد تصير فيها، والعباد كيفاش تكذب والعباد كيفاش تصدق في الكذب. المهم قال لها puisque هي معناها elle a voté معاش للحزب هذاك، قالها bon انت ما تكون كان ضد النهضة 100%. هو توا ولات une théorie توا، puisque انا انتخبت الحزب الفلاني وخرجت ال manifestation تاع 9 افريل، اذا فانا او انت وهو ضد النهضه. مانيش عارفه تقول عليها النهضه، ما نعرفش انا شنو bon، ولا محالة انا ضد النهضة معناها و les principes نتاعها، لكن je m'en fous. لو كان اني النهضة خدمت تونس comme il faut ما كانش حتى حد كان يتكلم ولا يحل فمو، ولو كان وفات بوعودها ما كانش حتى حد يتكلم ولا يحل فمو. المهم الطفلة طلعت anti نهضه. ومن بعد كي دخلوا شافها fan، يلقى الصفحات نتاعها اللي هي fan فيهم الكلهم حطت اقوال وصفحات نتاع الحاد. كيفاش قال استغفر الله استغفر الله، تي انا la résumé، تي انا كان جيت بوليسي من البوليسيه هذوك وشديتك الا ما نخليك تروح معاقه. voilà فمك، voilà elle a dit ça، oui، ما نخليك تروح معاقه. يعني شو je sais pas، انا نحس في الجملة هذه فقط فما تفتين ومحاولة انه يكرهوا العباد او يكرهوا العباد، يعني المواطنين اللي ما في بالهمش وما خرجوش نهارتها وما شافوش العباد، يكرهوا المواطنين في العباد هذوكم اللي خرجوا وباش يردونا احنا اللي غالطين. مادام هي ملحده، ما انا ما قلتش ملحده، الطفلة مادام هي معناها fan في les pages هذوكا. Donc فهي ملحدة و donc هي contre النهضة. ما يمنش السيد هذا بحاجة اسمها curiosité. يلا سبحان الله، يعني هاني مسلمة ونقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد محمد رسول الله، ولكن ندخل ونشوف، ندخل نشوف الصفحات نتاع الميديا. C'est la culture هذيك الكل، اسمها ثقافة. واحد لازم يشوف partout، un peu de tout، لازم يشوف كل شيء. حاجة أخرى نحب نحكي فيها زادة، فما des autres pages كيما أكيسان باردو، فما زادة page سكوندالي، فما page Libre Penseur. هذوما الصفحات هذوما زادة يحبوا يحسسوا العباد اللي هما صفحات محايدة، فتلقى ديما السخط واللعنة والكل مهبطين على المواطنين والكل على العباد، فالمظلوم يولي ظالم والظالم يولي هو السيكل وخاطيه وما عمل حتى شيء. انا واعوذ بالله من كلمة انا، ما عندي في السياسة لا نذوق ولا نشرب، ما عندي في السياسة، ما عندي فيها حتى شيء. الحمد لله انتم بيتكم تفرجوا عليا ما تعرفونيش، لكن نحب نقول كلمة حق. انا parmi des centaines خرجنا نهار 9 ابريل، تضربت كيما الناس الكل وبقت من الغاز وشعر توفيت، شعر لولدي تيتم، لكن الحمد لله يا ربي واحد تبع فيه عنده دايرة خير قاعدة تبع فيه. ما puisque صار هذا الكل pratiquement صوتنا ما وصلتش، خاطر البوليسية ما خلاوناش نتعداو نهارتها. كان شارع، انا مشيت شارع محمد الخامس، مشيت شارع بورقيبة. Puisque صوتنا ما وصلتش نهارتها، فانا نحب توا نوصل صوتي للحكومة نقول لها لماذا قمنا بالثورة؟ كما قال عادل إمام، لماذا قمنا بالثورة؟ نعرفش. يقول لي قمنا بالثورة على خاطر احنا كنا ماناش بلد مسلم، فالثورة باش يدخلونا الإسلام. إن هكا ظهر لي، ما نعرفش في بالي هكا ظهر لي هكا tellement، ما نعرفش أنا نهار كله هي مشاكل سلفيين، مناقضات، هاو شيخ الفلاني جاي، هاو ما نعرفش شكون، هاو شكون جاي très bientôt زاد شيخ الفلاني، مرة فاتت وجدي غنيم جاي، المرة الجاية ما نعرفش شكون باش يجي. في بالي اللي الثورة كانت شرارة نتاع الثورة هي البطالة والفقر والجوع والعراء والعباد الحفينة، العباد ماهيش لاقي حتى كراسة. كي تفكروه الطفل هذاك المهدية كان صدقني ربي يبكي على كراسة وكرتابة، ما عندوش باش يمشي كراسة وكرتابة، ما عندوش باش يمشي يقرا. العباد كي ترى هكاكا، كي ترى وتسمع من الأخبار هذيك وتشوف تخرج للشارع وتشوف إن المشاكل الأساسية كلها هي معناها ترى كل مشاكل إسلام وإسلاميين، تحبوا العباد تريضة، تحبوا العباد ما تهبلش، تحبوا العباد ما تفلقتش، تحبوا العباد ما تسكت. في بالنا اللي القمع الحريات كان قبل 14 جانفي، وفي بالي اللي احنا تحررنا نهار 14 جانفي، في بالي اللي احنا توا نجمو نعبدو كيما نحبو، في بالي احنا توا نجمو نوصلو آرائنا، نوصلو كلامنا، مش نزيدو نتقمعو ونزيدو نشيخو بالياد. رسمي واحد روح نهارتها شيخ، طبعا عندي manque نحس فيه تاع غاز. Voilà، نحب نساند خواتي وولاد بلادي البطالة، نقول لهم اللي راني انا معاكم وباش نخرج معاكم ان شاء الله. Normalement c'est confirmé le 1er mai باش يعاودوا مسيرة أخرى في شارع الحبيب بورقيبة. وانتم زادا كان تغيروا على بلادكم ماذا بيكم تخرجوا تساندوا خواتكم الكل. سلامة.